السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل طبق الباستا مع الصلصة البيضاء الكريمية والدجاج. الصلصة البيضاء حنعملها كريمية من دون استخدام كريمة الطبخ. حنعملها بطريقة يطلع معنا طعم جدا رائع وبتخلص معنا بوقت سريع. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الأكلة وتعطوني رأيكم فيها. أول شي بنبدأ بتحضير الدجاج. عندي هون 250 جرام صدر دجاج مسحب. بدي ضيف عليه هلأ شوية بهارات وزيت زيتون على جنب. نخلط تقريبا ملعقتين كبار من زيت الزيتون مع ملعقة كبيرة من الخل الأبيض. منضيف عليهم رشة ملح، رشة توم بودرة، رشة فلفل أسود ورشة فلفل أحمر حلو. ما تكتروا كتير فلفل أسود وفلفل أحمر كرمال ما يطلع طعمه حادة. منضيف على النظر حسب قديش بنحتاج على الدجاج اللي عم نستعمله. بنخلط المكونات بالشوكة ودغري منضيفها على الدجاج. أنا بحب أخلطهم على جنب كرمال ينضافوا على الدجاج بشكل متساوي ودغري يتوزعوا بسهولة. بعد ما فركنا صدر الدجاج عنا بشكل منيح، هلأ منحمل مقلاية على النار. حطيت شوية زيت نباتي وحضيف على الزيت النباتي شوية زبدة حتى تعطي تحميرة وطعم طيب للدجاج. الزبدة كتير بتعطينا طعم طيب، بس ما ضفتها بس لحالها، حطيت شوية زيت معها كرمال تتحمل حرارة أكتر وما دغري تلدع معنا. هلأ بس نتأكد إنه المقلاية حامية كتير، منضيف صدر الدجاج وبدنا نحمره على كل وجه تقريبا 5 دقايق حتى يستوي بشكل كامل. حتى بس يتحمر على الجنبين منضلنا منقلبه لحتى يستوي. منخفف النار شوي كرمال ما يتحمر بشكل كتير كبير، ومنقلبه على كل جنب كل شوي لحتى نتأكد انه استوى عنا، بس ما منشد كتير عليه حتى ما ينشف. شايفين الطريقة للدجاج هيدي شو حلوة؟ فيكن تستعملوها للسلطات ولكتير أكلات. بعد ما تشيلوها من على المقلاية بتقطعوها بالشكل اللي بترغبوه. شايفين كيف مستوية بالكامل عنا ومتحمرة من برا. وهلأ بعد ما خلصنا تحضير الدجاج بنحطهم على جنب ونبلش بتحضير الباستا. وبس بدنا نقدم الطبق بصير ما علينا الا نسخن الدجاج ونقدمه فوق الطبق. هلأ قبل ما نبلش بتحضير الصلصة البيضاء بدنا نحضر خليط الطحين والمي. عندي هون ملعقة كبيرة طحين مليانة شوي، ما تكون كتير مليانة ولا تكون ممسوحة. بدنا نخلطها مع شوية مي دغري على النظر. أول شي منضيف شوية مي بس نحسها كثيفة، منزيد لها شوية مي أكتر حتى نحصل على خليط نقدر نضيفه فوق الصلصة البيضاء. هيك كرمال ما يتكتل معنا بس نضيفه على السخن دغري. هلأ بالمقلاية اللي بدنا نحضر فيها الصلصة منحط شوية زيت نباتي، منضيف عليهم ملعقتين كبار زبدة وبدنا ندوب الزبدة بالكامل. بس تدوب بدنا نضيف عليهم حبة بصل كبيرة فرمتها ناعم. بدنا نقلي البصل حتى يدبل عنا وياخد لون خفيف. نتأكد انه البصل ياخد لون خفيف معنا كرمال يعطينا طعم طيب بالصلصة اكتر. بيطلع طيب اكتر بس ياخد لون ذهبي خفيف عن انه يكون بلا لون. هلأ بدنا نضيف عليهم 3 حصوص توم مهروس، يلي بحب طعمة التوم فيه يضيف كمان اكتر. بالإضافة لملعقتين كبار تقريبا من الفليفل الخضراء المفرومة ناعم. كمان الفليفل هون أنا ضفتها دغري مباشرة من الفريزر. فيكن انتو تضيفوها مفرزة في حال مفرزينها هيك، فيكن تضيفوها دغري بس تقطعوها وتضيفوها مباشرة. بدنا نقليهم شوي حتى يدبلوا. بس تيدبل الفليفل شوي بشكل بسيط عنا بدنا نضيف عليها 2.5 كوب من الحليب السائل. الحليب هون بحرارة الغرفة. بدي ضيف عليه نصف ملعقة صغيرة حبق مجفف، نصف ملعقة صغيرة توم بودرة، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود وربع ملعقة صغيرة فلفل أحمر حلو. في حال بعدين انتو على التذوق عبالكم تكتروا كمية البهارات فيها بتصيروا بتضيفوا على التذوق. النار هون متوسطة ما بتكون قوية كرمال ما يلدع معنا الحليب ويصير يعطي تكتلات من تحت ما بدنا اياها. هلأ بدنا نضيف خليط الطحين والمي اللي عملناه على جنب. كرمال هيك حضرناه اول شي لانه احنا بس نحط الحليب على النار حتكون ايدنا بالتحريك ومنا فاضيين نخلط اشياء على جنب. كرمال هيك حضروا كل الاشياء قبل بوقت حتى دغري تجهز معكم الصلصة. هلأ منملح حسب الرغبة ومنحرك حتى نوصل للغليان. بعد الغليان بتبلش بتشد عنا، منضلنا منحرك بعد الغليان حتى نوصل للقوام المطلوب. بدنا نوصل لهيدا القوام، ما تكون كتير رخوة وما تكون كتير سميكة، وفينا نرخيها بالمي شوي شوي في حال صارت كتير شادة عنا.
هلأ على جنب سلقت كوب ونصف من الباستا، فيكن تستخدموا أي نوع بدكن ياه، وصفيته من المي بشكل كامل، والباستا منضيفها سخنة مباشرة على الصلصة هي وسخنة كمان. وهلأ ما بيكون باقي علينا إلا نخلطهم مع بعضهم منيح حتى تمتزج المكونات بشكل منيح والصلصة تغطي كل الباستا اللي موجودة عنا. شايفين شكلها شو حلو، كريمية بامتياز، صلصة كتير طالعة معنا، شكلها حلو وطعمها كتير طيب كمان. وهلأ ما بيبقى علينا كمان إلا نحط الدجاج من فوق وبصير جاهز للتقديم. مثل ما قلت قبل، الدجاج بنسخنه مباشرة قبل التقديم ومنحطه فوق الطبق. انا دغري جهزت الطبق بشكل كامل، هو وبالمقلاية اللي اشتغلنا فيها وعملنا فيها الصلصة. هيك منصير منقدمها مباشرة على الطاولة، وبصير كل شخص بيشيل منها وبيحط بصحنه. بس تقدموها لعيلتكن ما هيخطرلن انه هيدي الصلصة البيضة معمولة من دون كريمة طبخ، لانه عن جد كتير لذيذة وطعمتها كأنها معمولة بالكريمة. ان شاء الله كتير حتعجبكن وحتعتمدوها بالصلصات للباستا ولكتير اطباق كمان. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. وكمان اذا منكم مشتركين بصفحتي على الانستغرام وعلى الفيسبوك حاطلكم الرابط باسفل الفيديو بصندوق الوصف حتى تشتركوا فيها وتتابعوا الفيديوهات اللي عم نزلها. صحتين وهنا.